السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لمزيد من العطاء والتألق. إن الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم قد بشر بإمكانية رؤيته للمؤمنين من بعده، حتى يسعد المؤمنون برؤيته والتطلع إلى رؤيته وحسن وجهه الكريم صلى الله عليه وسلم. فنحن الإخوان كما أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أني قد رأيت إخواننا. قالوا: يا رسول الله أولسنا بإخوانك؟ قال: بل أنتم أصحابي، وإخواننا الذين لم يأتوا بعد، وأنا فرطهم على الحوض. قالوا: يا رسول الله كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال: أرأيت لو كان لرجل خيل غر محجلة في خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من الوضوء، وأنا فرطهم على الحوض، فليذاد رجال عن حوضي كما يذاد البعير الضال، أناديهم: ألا هلم ألا هلم ألا هلم ثلاثا، فيقال إنهم قد بدلوا، فأقول: فسحقا سحقا. وبين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن رؤيته حق، وأن الشيطان لا يتمثل به. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من رآني في المنام فسيراني في اليقظة، ولا يتمثل الشيطان بي. قال أبو عبد الله: قال ابن سيرين: إذا رآه في صورته. فمن أراد أن يرى الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم في منامه فليكن شغفه لهذه الرؤية كشغفه لشيء دنيوي يرجوه بشدة ويسعى لتحقيقه، وعليه أيضا أن يزكي نفسه وأن يطهرها من كل رجس وفسق، من كل ما يغضب الله عز وجل، وأن يكثر من ذكر الله عز وجل ومن الاستغفار حتى يكتمل الحنين التام والصدق الكامل في محبة رؤيته عليه الصلاة والسلام. بل عليه أيضا ألا يحرم نفسه من ركعتين قبل النوم أيا كان وقت نومه، يطلب فيهما بكل إخلاص رؤية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن يكثر من ذكره والصلاة عليه، فإن الله عز وجل يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارزقنا رؤية حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم.